20 سبتمبر 2022. رانا في حي الأمير عبد القادر. هذا هو حي الأمير عبد القادر، هذا جزء منه يعني. voilà، معليش فيديو خفيفة تبين لكم الحي كيف راهو. Voilà. Constantine Maville, page sur Facebook. Constantine Maville, chaîne sur YouTube.